اذا اخي المتتبع الكريم، بكثرة ما ان ولاو ان مجموعة ديال ال clients اللي تيجيو لهنا من بعد ما تعرف ال secteur بان اكبر ظاهره ديال بيع اللحوم البشريه، لان كما قلنا في غياب ظروف الشغل اصبحت مجموعة ديال النساء كيجيو من مختلف المدن المغربية هنا لقلعه السراغنه، هنا لقلعه عفوا قلعه مكونه. كنشوفوا مثلا هذه الدار، تنتمنى الزميلة ان تقرب، كاتبه ممنوع الدخان، دار محترمه، لان ما من مرة الواحد حيت يدخل ال secteur كيصحابوا ان كل شيء الديور انهم فيهم عيالات اللي تيبيع، عيالات اللي تيحاولوا باش انهم يبيعوا الجسد ديالهم. العين بصيرة واليد قصيرة، وتنتمنوا هذا رسالة الى المنتخبين اعاده النظر في ظروف الشغل هنا في هذه المنطقة بالضبط اللي كنشوفوا ممنوع الدخان، دار محترمه. ولكن السلطات المحلية كانت دارت واحد الحملة في هذا الاسبوع مباشرة بعد تعيين واحد المسؤول ديال الدرك الملكي والسيد باشا المدينة والقوات العمومية، انهم حاولوا باش يشمعوا مجموعة ديال الديور. تابعونا. اخي المتتبع الكريم، غادي ربما تستغرب علاش هذا الباب انه فيه واحد ال grillage هكذا. هذه الدار كانت دار مخصصة للدعاره، هذه الدار اللي كانوا وقعوا فيها مجموعة اخواني ديال الخروقات والجرائم، ولكن باليقظه ديال السلطات المحلية ان دارت واحد الحملة تطهيريه تمشيطيه، الغاية ان باش توقف هذه الظاهرة، في حين ان تم وضع هذه العلامة على كل البيوت من اجل الانذار لرب المنزل، لان الاغلبية كاريين، الاغلبية ديال النساء ماشي من المنطقة، ولاو تيحجوا من مجموعة ديال الاقاليم باش انهم يجيو لهنا لهذه البلاصة اللي ولا ال secteur اخواني كما تتشوف بناء غريب. وهنا كنشوفوا اخي المتتبع بناء غريب، وباش نعرفوا بان الفوضى كانت هنايا حتى المكانة ديال الضو ما رحموهاش، حتى هي حاولوا باش انهم يكوفريوها، لان الا جا شي واحد هو ماشي في عقله انه مدمن او لا تجاوز في الخمر، فتينتقم من عند ما يسمى بال patronne، انه تيحاول باش يهرس لها ويقطع عليها الضو.